السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا الأعزاء في كل مكان. مرحبا بكم من جديد على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية بسهولة. إذن في اليوم إن شاء الله سنرى درسا جديد من تصريف الأفعال في اللغة الفرنسية. في الدرس السابق رأينا الصيغ في اللغة الفرنسية. في درس اليوم إن شاء الله سنتطرق إلى زمان الحاضر أي le présent. فكما وعدتكم في الدرس السابق سنتطرق إلى كل زمان ما، وسنخصص كل درس لكل زمان على حدة. إذن في درس اليوم سنرى الحاضر وكيفية تصريف الأفعال في الحاضر، وأيضا سنرى أمثلة في جميع المجموعات أي في المجموعات الثلاث. إذن قبل أن نبدأ درس اليوم أتمنى أن تدعموا القناة بالضغط على زر لايك، وإذا أعجبكم الفيديو بطبيعة الحال. إذا كنتم من المتابعين الجدد فأتمنى أن تضغطوا على زر الاشتراك كي تشتركوا في قناتنا، وأيضا لا تنسوا تفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد إن شاء الله. إذن على بركة الله سنبدأ ب être و avoir. إذن في كل درس إن شاء الله في كل زمان سنبدأ بهذين الفعلين لأنهما مهمين جدا في اللغة الفرنسية حيث نستعملهما. فمثلا être وهو فعل الكونية، أي يعني مثلا عندما أقول je suis يعني أنا أكون، tu es يعني أنت تكون. نستعمله عندما نريد أن نحدد مكاننا أو نصف مثلا أنفسنا أو شخصا آخر، أو نخاطب شخصا آخر بأن نصفه مثلا. إذن هذا هو être. وأفواغ وهو فعل الملكية، نستعمله عندما نحدد ما عندنا أو ما نملك أو ماذا يملك شخصا آخر، إذن في جميع الشخصيات. وكذلك يساعداننا على تصريف الأفعال في الماضي المركب. فكما رأينا في درس الأزمنة عندما وصفنا وشرحنا الأزمنة، رأينا في الماضي المركب أن être و avoir دائما ما يكونان مساعدين ويسميان les auxiliaires، أي يساعداننا على تصريف الأفعال. إذن نستعملهم في جميع الأزمنة المركبة، يعني دائما ما سنبدأ بهما لكي نتقن جيدا طريقة تصريفهما. إذن على بركة الله. الفيرب être et avoir au présent. نبدأ ب être وهو فعل الكونية. je suis يعني أنا أكون، tu es يعني أنت تكون أو أنت تكونين، il est يعني هو يكون، ولدينا أيضا elle est غير مكتوبة هنا يعني هي تكون. elle est تكتب ب e deux l e. إذن nous sommes نحن نكون، vous êtes أنتم تكونون، ils sont هم يكونون، ولدينا أيضا elle avec s à la fin يعني هن. elles sont تصرف بنفس الطريقة. إذن avoir j'ai يعني أنا أملك أو أنا عندي، tu as أنت تملك أو أنت عندك أو أنت عندك، il a هو عنده، لدينا أيضا elle elle e deux l عفوا e deux l e يعني هي عندها، elle تصرف بنفس الطريقة. nous avons نحن نملك أو عندنا، vous avez أنتم تملكون أو عندكم، ils ont هم عندهم، وأيضا لدينا e deux l e s elles ont نفس الطريقة، هن عندهن. للإشارة فقط قبل أن نمر على être و avoir، فهما فعلين متحولين، يعني أنهما يتحولان في الصرف والتحويل، لا يبقيان على نفس الشكل، على عكس الأفعال الأخرى تبقى على نفس الشكل فقط تتغير النهايات. ولكن être و avoir ce sont des verbes variables أي متحولين. نمر إذن إلى أفعال المجموعة الأولى. إذن
كما قلنا في درس المجموعات، فأفعال المجموعة الأولى دائما ما تنتهي ب ER في مصدرها. فمثلا jouer أي لعب تنتهي ب ER، هذا المصدر. مثلا parler تنتهي أيضا ب ER وتعني تكلم. écouter تعني استمع تنتهي أيضا ب ER. يعني جميع الأفعال، أذكر فقط، جميع الأفعال في المجموعة الأولى تنتهي ب ER إلا فعل aller. إذا نمر إلى النهايات. je تعني أنا، دائما الفعل عندما نصرفه في je في الحاضر في المجموعة الأولى في الحاضر ينتهي في الضمير الأول ب E. في الضمير الثاني tu تعني أنت ينتهي ب ES. il تعني هو ينتهي ب E. و elle هذه هي elle التي أردت أن أقولها لكم تنتهي ب E. نفس الطريقة في التصريف il و elle يصرفان الفعل مع il و elle بنفس الطريقة. nous تنتهي ب ONS. nous تعني أنتم. vous تعني nous تعني nous تعني نحن. ONS vous تعني أنتم تنتهي ب EZ. il avec S تعني هم أي المذكر، جمع مذكر تنتهي ب ENT. و elle avec S وتعني هن تنتهي أيضا ب ENT. نأخذ مثال في المجموعة الأولى وطريقة التصريف. فمثلا le verbe manger, le présent de l'indicatif, verbe du premier groupe. نأخذ مثال le verbe manger أي أكل. إذن je mange أنا آكل تنتهي ب E كما رأينا. tu manges أنت تأكل أو أنت تأكلين تنتهي ب ES. il mange تنتهي ب E. nous mangeons تنتهي ب EONS. إذن أعطي فقط للتذكير، عندما نجد فعل تكون به G قبل ER في المجموعة الأولى نضيف E بعد G في nous، وهذا مثال على ذلك. فمثلا manger لدينا G قبل ER وأضفنا E في الضمير الأول من الجمع nous، نحن نأكل. vous mangez أنتم تأكلون أو أنتن تأكلن. ils mangent هم يأكلون تنتهي ب ENT. إذن هذه طريقة تصريف أفعال المجموعة الأولى في الحاضر، هذه نهاياتها دائما وأبدا. إذن هنا كما قلت لكم pour les verbes en GER comme manger il faut ajouter un E devant la terminaison ONS. كما قلت لكم عندما تكون لدينا G قبل ER نضيف E في nous قبل ENS. Les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif. أفعال المجموعة الثانية في الحاضر. Au présent, tous les verbes du deuxième groupe se conjuguent de la même façon. في الحاضر جميع أفعال المجموعة الثانية تتصرف بنفس الطريقة. On prend l'infinitif sans IR. نأخذ المصدر ونحذف IR. On ajoute la terminaison ونضيف النهاية. Les terminaisons sont toujours النهايات دائما ما تكون IS, IS, IT, I2SONS, I2SEZ, I2SENT. ونعني بهذا فمثلا مع جو أي أنا نضيف في النهاية إس. tu أي أنت أو أنت نضيف في النهاية إس. و il و elle نضيف إت. nous I2SONS. vous I2SEZ. il avec S ou il ou elle avec S I2SENT. فعل في المجموعة الثانية وهو le verbe finir. فعل انتهى. je finis أنا أنتهي. es à la fin يعني تنتهي ب es. tu finis أنت تنتهي أو أنت تنتهين وتنتهي ب es. il finit elle finit on finit.
هو ينتهي، هي تنتهي، نحن ننتهي. للإشارة فقط on finit on أضيفت إلى الشخصية الثالثة أو الضمير الثالث مؤخرا في اللغة الفرنسية، يمكن أن نستعملها مكان نو. إذن nous finissons، نحن عفوا ننتهي، تنتهي ب I2SONS. vous finissez تنتهي ب I2SEZ، أي أنتم تنتهون. ils finissent elles finissent تنتهي ب I2SENT. ils finissent هم ينتهون، elles finissent هن ينتهين. للإشارة أيضا ENT لا تنطق ونقرأها ils finissent. Le présent de l'indicatif du troisième groupe الحاضر في المجموعة. نعطي أفعال أمثلة في المجموعة الثالثة: pouvoir vouloir devoir. فمثلا pouvoir je peux avec X à la fin, tu peux, il peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. pouvoir أي يعني يقدر أو مثلا استطاع باللغة العربية. pouvoir je peux أنا أستطيع، tu peux أنت تستطيع، il peut هو يستطيع، nous pouvons نحن نستطيع، vous pouvez أنتم تستطيعون أو أنتن تستطيعن، ils peuvent هم يستطيعون. والنهايات X X T O N S E Z E N T. إذن دائما نركز على النهايات إلا في فعل être و avoir، وأيضا aller فهو أيضا variable. سنرى في درس لاحق les verbes variables عفوا et les verbes invariables. vouloir ويعني أراد، je veux أنا أريد، tu veux أنت تريد، il veut هو يريد، nous voulons نحن نريد، vous voulez أنتم تريدون، ils veulent هم يريدون. devoir أي وجب أو وجب، نقول وجب. je dois يجب علي، tu dois يجب عليك، il doit يجب عليه، nous devons يجب علينا، vous devez يجب عليكم، ils doivent يجب عليهم. les racines pour pouvoir peut, peuvent, peuvent. les racines de vouloir veut, voulent, veulent. يعني دائما نجد مثلا الجذر les racines تعني الجذور. الجذر لفعل pouvoir نجد في الشخصية الثلاث الأولى peu، في الشخصيتين الأوليين في الجمع pou، وكذلك في الشخصية الأخيرة في الجمع peuvent. ونفس الشيء بالنسبة لvouloir و devoir. نمر إلى جملة اليوم كما تعودنا أحبابي في الله. la phrase d'aujourd'hui أي جملة اليوم، ونعطي أمثلة من جميع المجموعات والأفعال. je suis à la maison، le verbe être أنا في البيت، فكما قلت لكم نستعمل être للتعبير على تحديد مكاننا أو وصف أنفسنا أو وصف الآخرين. مثلا je suis à la maison أنا في البيت، suis أنا أكون في البيت. j'ai de l'argent أنا عندي النقود أو أمتلك النقود، وهنا استعملنا le verbe avoir أي فعل الملكية. je mange du pain أنا آكل الخبز، وهنا استعملنا le verbe manger وهو فعل من المجموعة الأولى. je finis mon travail هنا استعملنا le verbe finir أي انتهى وهو فعل من المجموعة الثانية. je peux jouer demain أنا أستطيع أن ألعب غدا، هنا استعملنا le verbe pouvoir وهو فعل من المجموعة الثالثة. je finis mon travail لم أشرحها بالعربية، أنا أنتهي من عملي. إذن إلى هنا ينتهي درس اليوم أحبائي في الله. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم وفهمتم جيدا
طريقة تصريف الأفعال في الحاضر. وأستودعكم الله إلى الدرس اللاحق إن شاء الله، والذي سيكون بخصوص المستقبل وطريقة تصريف جميع أفعال المجموعات في المستقبل. إذن أستودعكم الله وفي رعاية الله.